انا وولدي وطليقي رايحين على بحر، ومنظر البحر يجنن، وفي اسماك صغيره، ونمنا جنب البحر. رؤيه البحر دون الدخول فيه هي فتره من السلام والامان. والناس لها في البحر مطامع، منهم من يطمع بالتجاره، منهم من يطمع بالسفر الى اخره. فيبدو انه راح يجمعكم الزمن انت وطليقك وابنائك، فاتمنى انه هذا الفرصه او هذا الجمع اللي حيصير بينك وبين طليقك وابنائك يكون ناتج عنه اصلاح بينكم.